سلام، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل لاباس، ونرحب بكامل دخلوا جدد ونقول لكم يعطيكم الصحة. نهار اليوم حبيت ندير، وبلا ما نطول عليكم، plateau miroir ساهل وخدمة متقونة ويكون علاش لا لا مشروعك المربح. هذه هي، تبعوا معايا الخطوات وبالتفصيل. واش عندك؟ الحاجة الأولى، شحال حبيتي ال miroir ديالك ولا مرايتك تكون moyenne ولا تكون كبيرة؟ انتي واش حبيتي، ولا الا حبيتي تبيعي شوفي la cliente واش راهي حابه. هنا هاد bon c'est des perles ولا c'est des caviar، c'est des perles، كاين toutes les couleurs. تاني هاد les pieds تاع المرايا كل واحد كاين l'argenté وكاين doré، يعني واش تحب la cliente. هنا تكوني تبيعي شغل يكون مشروعك المربح. essayez، اخدمي وحده، شوفي معارفك تبيعيها وهكذا. لازم تكون خدمة متقونة. درك انا c'est la première fois رايحة نخدمهم، donc انا ما على باليش واش لازم. درك راني نكتشف، كي كنت ندير في هاد ال plateau miroir نكتشف par exemple كيما اللصقه pistolet هذيك بالسيليكون اكتشفت فيها. donc نتوما ما تحتاجوهاش، تحتاجوا هذيك اللصقه B7000 هايله. هنايا درت scotch transparent، حبيتو ديروا l'espace هذاك le vide 1 centimètre ولا 1.5 كيما حبيتو. وهاد اللصقه c'est la meilleure باش تكون خدمتك متقونه و كما يقولوا la cliente تكون satisfaite وتعجبها خدمتك. ما عليك غير بهاد اللصقة، c'est la meilleure. هنايا درت، يعني ما تشحيش فيها باش هادوك les perles يلصقوا، و même temps تديري في les perles وهكذا شغل تكليكي بيدك على هادوك les perles وتزيدي اللصقة، تضمني باللي ما يطيروش. والا ما حبيتيش الطبقة تكون plate، زيدي ديري اللصقة فوق هاد les perles وزيدي ديري les perles وزيدي كيما يقولوا بيدك هكذا باش يشدو مليح، شغل ما تشحيش. وكي تكملي كامل، قبل ما تنحي سكوتش زيدي عاودي جوزي باللصقة. علاش؟ باش نضمنو بهاد les perles وتضمني ما يطيروش وتكون خدمتك متقونة. هذا هو الصح الا حبيتي يكون مشروعك المربح. على بالكم هاد les plateaux miroirs صغار ولا كبار بزاف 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 غاليين. كي شفت قلت علاش ما نخدمهاش، وراني نكتشف هنا معاكم. ما تحتاجوش، كيما يقولوا ما تحتاجوش كامل هذيك اللصقه silicone، voilà، parce que لو كان ديروها في les pieds من تحت، انا درتها هادوك في الرجلين تاع هادوك ال doré طارت لي. voilà، هنا زدت درت l'autre côté. voilà، هنا نبين لكم نوري لكم باللي ديروا طبقه مليحة من اللصقه هكذا باش les perles يلصقوا. وانا ما خليتهاش طبقه هكذا وحده، لو كان تخليها طبقه زعما هكا ديري راح يبان ال vide. donc انتي تزيدي تعاودي ديري اللصقه فوق هاد les perles، en même temps تزيدي ديري les perles وتعبصي بيدك مليح. راني نهضر هكذا ونهضر بهاد الكلمات هكا باش تفهموني مليح، يعني لي ناوية تخدم وحابة صح تخدم، نقول لك vas-y روحي خدمي وبيعي، جربي، ولازم تكون خدمتك متقونة وشابة هكذا باش les clientes تاوعك ولا les clients دياولك تعجبهم خدمتك، و à chaque fois هذا يقول لهذا، هذا يقول لهذا، شغل تعودي voilà معروفة. شوفي كيما راني نوري لهنا، voilà، طريقة هايلة ومضمونة، les perles ما يطيحوش. هنا ما درتش سكوتش، هذه الطريقة الأولى، رحت درت منا les côtés وهنايا عيني ميزاني كيما يقولوا، درت برك le trait باللصقة هذه وقاعدة نعمر في les perles تاوعي normal. حبيتي 1 centimètre ولا 1.5 كيما حبيتي، حبيتي يكون عريض ولا رقيق. جات هاد المرايا روعة، يعني خدمة متقونة. pourtant كنت نزرب يعني على la vidéo. لو كان ديريها انتي وحدك وبعقلك ويكون عندك شغل عندك la patience، يعني تجيك يعني plateau miroir روعة. العرايس تزيني la chambre تاعك، تزيني الصالون ديالك، تبيعي. وفيها ربح ما شاء الله. هنايا كيما درت هاد السيليكون اللصقه هادي، كي درت les pieds من تحت donc طارت لي، طاروا هادوك les pieds. donc نتوما ما تسحقوش هاد اللصقه السيليكون. واش رايحين ديروا وتضمنوا باللي ما يطيروا ما ويلصقوا مليح؟ وشنو ديروا؟ هذيك اللصقه تاع B7000 هي اللي لصقنا بها les perles، اللي لصقنا بها هاد الكافيار. Voilà، يلصقوا très bien خير من هاد اللصقه. انا juste درت لصقه السيليكون، juste ما رفدتها طاروا الرجلين. Voilà، نتوما تلصقوا اللي لصقنا بها les perles، وخلوا un bon moment اللصقه تنشف تاع les perles. Juste ما تنشف اللصقه، les perles ينشفوا مليح، دوروا ولصقي الرجلين تاع المرايه. جا plateau miroir هايل. هنا تقدري ديري المكياج تاعك، تقدري ديري les parfums تاوعك، تقدري ديري les gâteaux، تقدري كي تكون سنيوه كبيرة ديري فيها الفناجل تاع لاتاي، كيما حبيتي. هنا الطريقة الثانيه، هنا درت هاد كيما يقولوا هاد le scotch noir هكا، باش يعني اللي ما شافوش مليح هذاك le scotch transparent. هاي الطريقة الثانيه. Voilà، ماشي كيما الطريقة الاولى. لازم يكون عندك patience باش تجي الخدمة ديالك شابه ومتقونه. هذه اللي راهي ناوية دير مشروعها، يعني مشروع تاع les plateaux ما شاء الله. انا قاعدة نخدم، كي كملت درت انا deux miroirs روعه. واش حنقول لكم؟ ما شاء الله. و انا قلت واعر ويطيروا les perles وما على باليش هكذا، قلت نجرب نسيي. قعدت نسيي معاكم كيما راكم تشوفوا، عجبني الحال، عجبوني les plateaux والله بالطبع والشان. عندك même تقدري ديريهم des cadeaux، على باليش عروسة تروحي تهني تديهم، ما شاء الله. هنا درت كامل هاد le scotch noir وحكمت عمرت كامل كيما الطريقة الأولى، ما خليتش طبقة أولى، زدت درت طبقة تانية. هاو تنحو هنا خليته ينشف مليح، يعني تخلو وقت لهذيك اللصقة تنشف. لازم تخلو وقت اللصقة تنشف، ما تزربوش على الحاجة، خليها تنشف. Voilà، كاين même les perles claires وكاين les perles foncées، كاين toutes les couleurs. Voilà، واش نقول لكم؟ حاجة سهلة وهايلة. ما عليا غير نقول لكم ديروا المشروع هذا، جربوا، سييو، ماكم خاسرين والو. واش نقول لكم؟ نقول لكم ما تنسونيش ب les j'aime. وهنا نكونوا لحقنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله يكون عجبكم يا ربي، وإن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر بحول الله، ومع السلامة.